طبعا نحن مشاركتنا ب GITEX 2020 يعتبر جزء مهم جدا بالنسبة لنا، وخصوصا انه هو اجى بعد جائحة كورونا اللي كانت فرصة لنا، نحن استغلناها كفرصه لاطلاق وتجهيز منتجاتنا العالمية. طبعا نحن بنتميز ان نحن شركة اماراتيه، صناعة اماراتيه، واهم شيء عندنا اطلاق جاسر، وتم اطلاقها ب GITEX 2020. جاسر هو روبوت امني صناعة اماراتيه، مميزات عديدة جدا واستخدام الذكاء الاصطناعي للاستشراف او للبحث عن القواعد البيانات الخاصة فيه. طبعا نحن استغلينا ال GITEX، والحمد لله كان القبول او الاقبال على ال GITEX مميز هالسنة، انه في diversity ضخم وفي من عديد الجنسيات، وان شاء الله نكون يعني فرصة لنا للطموح العالمية ونشر المنتجات الاماراتية ك robotic وكذكاء اصطناعي على مستوى العالم. الحمد لله يعني رجعنا على GITEX 2020 مع كل الظروف اللي صارت، بس لا الحمد لله يعني GITEX انه ماخذين كل الاجراءات والاجراءات الوقائية مثل ما شايفين، مع تباعد اجتماعي، مع تعقيم مستمر. حتى عندنا بال stand هون مثل ما بتشوف كل الاجهزة اللي عم نستخدمها عم نرجع نعقمها، ويعني التجربة عم نعيشها، بس طبعا حسب الظروف في اجراءات لازم نتخذها، بس الحمد لله يعني في حضور منيح والزوار كله عم يشارك وفي تفاعل. اليوم الحمد لله يعني كان بعطانا نظرة أقوى ل GITEX 2020. كان في عندنا تخوف بهالسنة شو الإنجازات اللي نعملها والتحديات المعروفة بسبب 2020، بس الحمد لله GITEX 2020 أعطانا أمل أو أعطانا better vision للمستقبل، يعني العالم إن شاء الله راح يرجع مثل ما كان، وكيف الناس صار عندهم interested أكثر أو صار عندهم مثل توقعات أكثر من ناحية التكنولوجيا، كيف التكنولوجيا صار لها دور أهم يوم عن يوم عم بيزيد، وبسبب التحديات الأساسية زاد دور ال technology في عالم التطوير وعالم الحكومي والخاص في الشركات. لاستخدام ال technology مش بس لحفظ المعلومات، صار في عندك تحول أكثر لحفظ المعلومات وتحليلها وتنفيذها والتوقع منها.